الزيوتي دخلت للجزائر ما كلاتش عليكم live، من بعد تقول لكم نتقهوى في بوردو نتعشى في شلف. على بالنا كيف الجزائر شتي بي البارح في الليل و6 تاع الصباح كنتي في l'aéroport تاع شلف وين البوليسيه كاع راقدين. رمضان يتسحروا. نديت انا كيما دوك اللي تجار المخدرات، تجار المخدرات في رمضان باش ما يقدموهمش la police كيما كيفهم. سبحان الله، خلوه يتقلى. شوفوا شوفوا انا حريتي البصل الطماطيس واللحم الغنمي والزيت والملح، شوية حبه كحلة، شوية فلفل حمراء، شوية les épices، وخلوا كاع داك البصل والطماطيس يدوب في بعضه. جات على شلف، واه jamais ما جات على شلف، jamais au nom du jamais. شفتها لها صاحبتها اصاله. je veux pas parler sur ça parce que راني صايمه، راني صايمه. ايه ما تاع شلف خاوي صباح 6 صباح خاوي ما تاع شلف. تورينيش نتايا، انت ما خدمتش مع la police algérienne، انا اللي خدمت. مطار فولجي خاوي صباح، مطار شلف تقول لك خاوي فيه العرف. علاش جيتي على شلف؟ داري تبغلي على Alger وعلى وهران، علاش جيتي على شلف؟ قلت لك نتحداك نهار اللي كنتي في مصر على ما هودتيش tout de suite، ولادها ما يقروش، هودت هي وعقبها الاخر وعزت 12 ساي. اي.